سلامتنا عبزلهم يبصح كبراتن فتواتن بيسبنا لمون كم تلمود بحدش وانا وزعبا مسيناكم لنا مو كسب مودات ما حبيركم نطنحو نلوم ما بزعبا جانين جون دانيال سفتره اغرغر دما محورا ميديا كنا وصحرير له مزي تاساسير دما بفلاي جون دانيال مالتو دحري ناي جاني وصيا بديلن يو طريفن يو وقعن يو بكارام ببلحت نغراتون قدم حجي حريدني يلا مستزاربت دحريو جون دانيال كاد دحري 1 ساعات وي كا 2 ساعات ابيلو خا اب زرغخو فيديو تادما برك زول مسترات كوصخ الى نيرو مالتيو بفلاي مزت اساسير دما دحري ون دحرتناي 3 فيديو كاتاتيلو دحر مسرادو دما اب لايف بموص ادما نحنا ون قطتا كافتو 100 شح زكتاتلو بريكاردن بعين مسكرنتن تعذيبنا نيرنا مالتيو قال بقال نسو زبولك زاربن كلو خا بطعمي تزحفر اتغود زبلن خا مس ادوناي نالوت اب غوندر مساي بحو تواقعن نيرا الدما طرح نبسا خوينا اب شنت بيت وشت خوينا خا بفيديو ترئن تدولن نيرا مزخا نايو نياد يلان اندحر حاليو خا اوصيا انابلت بقالانا انا تزاربت زري باوديو مالتي بدمصي دما ابتي لعلمي تشح زكتاتلو لايف زنبره دما ام حلاليفو نير مالتي كبرا تعذبنا مسزي تاساسيرو ننتخونه بفلاي جون دانيال مالتي نز مسلي بفيديو استحجزه اب ايدلني نسو خا مساي ابتشعيتو اوانو مساي تواقع خمس نبرت كمز تواعسو ننتخونه ادوناي يفلطيو نعوكا اتاليلواتيا مخنياتو انا كمز دول خلا انا نعا دويله كمز ربشا كمز لو نغنزب الى مخنياتو ماكينه كتغزن كلا نيشتي ماكينه مغزا حاسبانيرا جن انا خا نيشتي ماكينه كتغزي يبلكن اتزعبيت غزي الى 1 مليون قرشي خا بكابناتي اكاونت بوكيل كتوص فقيدلا نيره اي سلازي نعو انتاي غيرخ كبرلا دويله ايلركا نعا نتزلوا ريليشن شيب نزي مبلشاو نزي مقراصن كبلكا حاسيو نيره انت خونه جن ادوناي دحارن ساطر حزبانا قوينا ابشنتيت كتواقعنن كلا جن يسمع ولا كاين برغن دحار موصيو سلازي ابلعليو خوينا بغوندر مساي تواقع نيرايا مزخا انا حزي ابو قلع سلازخونخو حدر سلازلنخا حدش و سلاز جمرخو ايقبلكن سلازبلخوا الخا نتي حست عصيوا زلو ناي چانال مالتي ناي تيك توك حدش نمعباين ايتقامل لي دامبر از فصيمو كخونه يخلني نتي وقعني حاريدني كساري حنيقني غلز بلوتخا از حسوتيو انا مسخ يخون مسولخوا يفوتوكي غلم مسولخا نساغن زي تقبلي خالتن بدغه عطياتن شغيطاتن يا خيدا دحري انا مسخوت سيره سبيره بموصاي نعاون الرغاغيا نعاون نابتي حكمنا وسيديا قبل ما تزاريبو اب لايف بزح ساعات ولا يصنح حمر ابتن صنحلن بزح مستيرات زوصه تيك توكر جون دانيال مالتيو بفلايف تزنور ساعات اندحر جاني حقنت هلوا خوينو نتي زتزاربتو كل حق اندحر خوينا عينينا رايت قال بقال وانت تزاربني كمز غير خان تبلني بز ساعات بزو وان تبلني بحق وانت تخصصن انا خا زواصن كل كغبري ازغن كل فتوتينا دنقتين خا انا عيه طرح كتوصني يبلكم انا حق اونوت كترغاغص يغباكم ازينا عين موداق ازينا عين دحريت مملاس غبر زلو يكبل دما حسابي هو نير مالتو بفلايبز دما بزحات الناس تصبي وزركو بزعبا تفتاوي تيك توكر مالتو ادوناي بزحات كان ادوناي نحازنو ليركبو دادوناي ابزي فلط عالم كمزعتو ادوناي ابزي فلطو هيوت شجر اتي خمزلخا بزي خا اطرح كيخونم جاني مس ادوناي مالتو بزحات شجرات تفطروا له خمز نبرت مالتو ابلعلي ون حز ولا ازي يوص حق يخون ايخون بزي قدسخا مس ادوناين جانن خا بزح غزي يطنقا كمز نبرك بزحات برك زولو سراحتاتون يرخبلا كمز نبرخا حي باصون كمزلون ابز حالفو انت وايسوم كبالو تسمع نيرو مالتيو جن بتي ولا بتي جن جاني ابلعلي ادوناي مالتيو مس جون دانيال تواقع خمس نمرتهم ناي قربا تيك توكرات مال سارحتهم حاستهم مالتيو اتحقي يزاربولو مالتيو ادوناي بطعمي زحزننا ادوناي بطعمي زحزنكو ادوناي زي فلطو بزح نغرلو ادوناي كو كبل خا بزحات يزاربو نيرو مالتيو
አዶናይ ንጃኒ አይፈለጣ ነይሩ ጃን ኻና አዶናይ ተጥቀመሉ ያኔ ራክብሉ ብፍላይ ኻብዝ ናይ ላይቭ ተማለብ ዝነብሩ ዘም ቲክቶከራት ካ ብርክት ዝበሉ ጃኒ ምስ አዶናይ ዘይኾነትሲ ምስ ጆን ዳንኤል ከም ትፈትዎ ምስኡን ከም ተዋጋዕ ምስኡን ብዙሕ ነገር ከም ትኸውን ካ ይፈጡ ነይሮም እዚ ይፈልጥ ካ አዶናይ ገርሂ ምስኪን ልቡና ብሎ ይርከው ማለት እዩ ስለዚህ ተግባር አዶናይሲ ንጹህ ልቦና ሒዙ በመቅራቡ ነው ተጎዲዲስ ወይ ካታዩ ሐቅነት ለዋድ ጃኒ ዝብልኻ ነሳ ተሓንቲ ቪዲዮ ጥራሕ ከምዚ ገርኒ ንሱ ይውን እዚ ቻናል አጽይዎ ካምባል ወጻኻ ሐቃውነት ዘይተረጋገጽ ጉዳይ ኮይኖ ግን በትበለበት ግን እቲ ጆን ዳንኤል ሒዝዎ ዝወፀ ቪዲዮ ከዓ ሐቃውነት ኣለዎና ተባሃለ እዩ ምኽንያቱ ኢሉ እዚ ሕሶተ ይኾነን እዚ ዘስማዑኩም ዘለኹ ቪዲዮ ዘስማዑኩም ዘለኹ ዋላ ብድምጽ ይኹን ቪዲዮ አዶናይ ይፈልጥ ነይሩ ኣብ ጎንደር እንዳሃለወት ጎንደር ሙሱ ኮይና ከተዋጋዕን ከላ ምሳይና ዋጋዕት ኢድቢድ ረኺው እዩ ተጨቃጭቆም ወንዮም እታ መሓዛውን ደውላ ንምንታይ ደውል ኻላይላትኛ ደሓረውን ንኽልቲኦም ምሰብኣስ ምስተጨቃጭቆ ኣነኻ ነቲ ርክቦም ንኸይብጠስ ብልካ أنا أدور لله إلى حسيون نجيري أنت خنقن ولا أنا ندور لله نسات دور لله بزيك ديسكن بتعلت سا بتامع على سا بتاع نسا ناتو دمسون علني انتهي تقبر اللغوي نمنتهي إنه لون أفزي فيديوون أتيو قبل دما حسابه قليس مالتيو ስለዚህ እዚ ተግባር ዝኻ አዶናይ ምንም ዝፈልጦ ነገር የብሉን ስለዚ ፈትዋ ወይ ካ ባጋጣም ስለዚ ተራኸቡኻ ስለዚ ሕዘነቱ ታሪኻ ሁሉ ነገሩ መስሎ ተቀሪዋ ነው ግን ንሳውን ኢሉ እቲ ብጣዕሚ ዘግርመካን ዘሕፍረካን ነገርኻ ምስ አዶናይ እንዳሃለወት በአካልውን ኸይዳ ከም ዝረኸበቶ ትረኽበውን ከም ዝነበረት ኣብ ገዛይ መንበር ገዛውን መጽያ ደውላትለይ ረኺባትኛ كبل ما حساب قولي سمالة لازم بزب على زي جاني عبد العادوناي ون زخون يكون تكبرات خير كم من بحمد درجات أنا حمل رمم حزقات حقوق إلى مالتي لازم تكبر جاني بتعمي إن هذا تكبر فتش ما تخوينا عبد العادوناي كبير زبال قفعن كبير زبال بمقدر عن جيرات له خمسة لا عادوناي ون كساب حزي زخون يكون عينة فيديو عايز راح نون زلوا يللون تأفي زلوا مالتي لازم حق النوت ون فريت وينا واليوم مخنياتو أشعرت زي أتايلاتو يعني را من ما يوقع خنسيدو ولا قلمل ولا قايلاتو تنبرت جن حزي جون دانيل تحكي مسوس أخا نسا نسون أدوناي مالتيو فريت ولا زحك مالت حزي خلت يوم أكبي زبال وتر خمسة بفلاي أدوناي مسجاني مبزحت يوم نا أدوناي كتير رد الله علىك حق نتيولن بأيش تقنا بريو بناي خالوت سباز حفوز نبريو زبلون لو زي تكست مال زنببلنا نعيز حفيو نعيز جلس اللي نعيه هي بالنسبة نبر إيديت غير نزا جاني يسأل ما زلته لحد وقال مسألة جن بتي ولا بتجن تحق أو نوتنا بجون دانيال خير له مخناتو زيجن مسكرنت كل زخر بعلو أدونايو بتساعات سا بتاع على تساون تداول خمس نورو الفيديو مسوق خمسة لو علتو ساعتون تبوتاون فلت سلازوخانا مالتيو أتنسى أبشنتيت خوينا تواقع عزلا أبشنتيتو مون أدوناي تساري ويز شنتيت سوس دساب فيديو تواقع عزنا برتسي أو غندر دي سب خاليو أبتحجرو مزنور بوتا نسوديو شنتيت سوديو أيكونانوم أتحكي أدوناي بتسحو إنها تباليو جن أدوناي نزخونة تزيما كي تزارب سوقتاي مريت الله مخنياتو كله حقد حسوتون الرياضيو ديو سلازي مس أدوناي بزعبة جانين تأيي قبل كزاربها زي تعرف نجاري مالك كبرات عزبنا كزاربيو تحكون خميو زبل أو قني جاني دي تطوكل ويقع نجاني تكبر خمي جور زبلك أبزو حتى نتصبي ويم جن خا جاني استزاربو تو خا مخنياتو أبزو قدمي درجة حزي إسرام 4 ساعات جيرلو بوس مقبار كابز جرفو أدوناي مالتيو كساب حزون ندخنا ملت كم زي هابرينا نيرنا حز خنتا أيكل دما سبات بقطتا يكون بتزواوري أب إنستغرام يكون أب تيك توك يكون أب يوتيوب يكون أب استفراليو محاوراي مرة بتاعتكو أنها تصبي ويركو نسجن زاجيد أطفي الله مالتيو سلازي أدوناي نابزي فلتو عالم كم زعتو زبلنا ينتعنتون خلتو يوم بزحات وانا تصنحمين بزح حماق نصبغ نحليفهم أدناي موسيقى مس جاني ركب مس جمرة مس زي فلتو جون دانيلون نابزي خون وتر كم زعتو نزخا اتوانا من كليو بناتا بنيون كم تخون ايو مالتيو سلازي أدوناي يحزنيو ناتبهاليو أبزي فلتو خونتا تاعتيو يحزن يبكن ينبعن كم زول مالتيو سلازي جون دانييلن مس زا تيك توكر مالتي مس جاني تمالي زو على زحدرن غدات دما بزحات تسمعلو ግን خانا يخلتيوم طبقه بفلاي خانا جون دانييل كصرفو تسمع نيرو زي سبزي ناي حق مماخر يبل انديو كل ነገር ابت لايف يزاربلو
ስለዚህ ሎም መስተዛረቡ እቶም ቤተሰቡ ሰበይቱ መወዳእታ ጓሌን ሰበይተን ይጽውዕን ለው ክኸይደለኒ ብዝብል ምክንያት ብወፂ ከም ዝኸደ ጃን ግን ናብቲ ናይ ልዕሊ 100,000 ሰባት ላይቭ ኣብ ዝከታተሉ ዝነበሩ መጽያት ሓቂ ክትዛረብ ግን ሓቂ ክተውጾ ነቲ ንዝብል ዝብሎ ዘሎ ክተኣምነሉ ወይ ከዓ ክትክሕዶ ንዒሎም ዋላኳ ጻውዒት እንተገበርላ ንሳ ግን ልዕሊ 100,000 ዝጽበይዎ ዘለው ሰባት ክትመጽእ ኻለትን ምክንያቱ ንሳ ምስ ዝምልከቶም ኣካላትና ተዘራረበትያ ምስ ሰብ ሞያ ሕጊ ምስ መማኸርቲ ገለ ዝበሃሉታት ማለት እዩ ክጽበይዋ ዋላኳ ጽንሕ ልዕሊ 100,000 ሰብ ክትመጽእ ኻለትን ማለት ክብረት ዓዘብትና ስለዚ ብኽልቲኦም ዘለው ምዕባለታት ናባኹም ክነብለምና ስለዚ ተኸታተልኩምና ካብ ልብና መስግን ሰሰናይ